السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هيام من مطبخ أكلات أم البنات. النهاردة هنعمل مع بعض كبدة بالردة أو اللي هي الكبدة الشرايح، يعني على طريقة المحلات. بينا نشوف الطريقة والمكونات مع بعض. معايا نص كيلو من الكبدة البانيه اللي هي الكبدة الشرايح، ومعايا مية بصل، ومعايا 3 فصوص توم، والبهارات بتاعتي ملح ورشة صغيرة فلفل اسود، ومعايا توم باودر وكزبرة ناشفة وكمون وعصير ليمون وخل، وطبعا الردة اللي هنغلف بيها الكبدة. معايا هنا في العلبة بتاعتي زي ما قلنا مية بصل و3 فصوص من الثوم، انزل عليه بالكمون بالكزبرة بالثوم البودر برشة صغيرة من الفلفل الاسود، وهظبط الملح بتاعي وهحط عصير ليمون ومعلقة الخل. وده كده شكل التوابل بعد ما قلبتها مع بعضها. بعد ما قلبت كل البهارات بتاعتي مع بعض، نزلت بالكبده عليها الشرايح. وزي ما احنا عارفين ان الكبده ما بتتغسلش خالص، الكبده لو اتغسلت هتزفر. هنزلها في التتبيله واقلبها واسيبها حوالي ربع ساعه او نص ساعه تتبل. وبعد ما سبت الكبده تتبل شويه طلعتها من التلاجة وهبتدي اغلفها معاكم في الرده. ببتدي اشيل اي زوايد من الثوم من فصوص الثوم، وابتدي احطها في قلب الرده واضغط عليها بالراحه خالص عشان الانسجه بتاعتها ما تتقطعش. اضغط عليها واقلبها واضغط عليها تاني لحد ما اتاكد ان الرده غلفتها. والرده هنا انا حاطه لها رشه ملح عشان الكفر بره يبقى له طعم. هنعمل واحده تاني مع بعض. برضو هنطلع الكبده وننزل اي زوايد من عليها من الثوم، وابتدي اغلفها كويس جدا بالرده في كل حته كويس من فوق ومن تحت، واقلبها الناحيه التانية واغلفها وخلص كل الكميه ونرجع نقليها. وهنا معايا زيت على النار، انا خليته يسخن بس مش لدرجه ان هو يغلي قوي. خلاص اتاكدت من السخونيه بتاعته. هبتدي انزل بشرايح الكبده بتاعتي واحده واحده. الكبده ما نزنقش بس الطاسه قوي علشان الزيت ما يبردش مننا. بعد ما انزل بالشرايح بتاعت الكبده، اول ما انزل بيها هنلاقي الكبده غطسانه في الزيت من تحت. مفيش دقيقتين وهتلاقيها عامت على الوش كده الكبده استوت. هقلبها الناحيه التانية وهبتدي اطلعها على طول. الكبده ما تاخدش وقت خالص في التسويه. وده كده شكلها بعد خلاص ما اتقلت، هي ما كملتش فعليا دقيقتين في الزيت. بينا نغرف مع بعض. وده كده الشكل النهائي للاكل بتاعنا النهارده. انا قدمت الكبده جنبيها سلطه وسلطه طحينه ومخلل وعيش. ممكن تقدمي جنبيها بطاطس محمره براحتك خالص، قدمي جنبيها مكرونه اللي تحبيه خالص. ودي كانت طريقتنا النهارده للكبده. اتمنى تعجبكم وتنال رضاكم، واشوفكم في حلقه جديده ووصفه جديده. مع السلامه.